السلام عليكم. أهلا وسهلا يا دبين. نيو فاشن ستار الغرفة. علم في تنزيلات كبير في عرض خاص في حرير إندونيسي ماشيلا مخرم ماشيلا حرير إندونيسي صوص رقم 6. هذا حبة 80 ريال، حبتين ب100 ريال. حبة 80، حبتين 100 ريال. عرض خاص. وين؟ نيو فاشن ستار الغرفة. شوف في لون كثير، في لون موجود، في كله في ماشيلا وفي بدون شيلا زهرة. شوف هذا حبة 80 مخرم متروس في ماشيلا، كله في حبة 80، حبتين ب100. عرض خاص نيو فاشن ستار تريدنج الغرفة. ما شاء الله، شوف في كثير لون في موجود. تبارك الله، بارك الله فيكم. السلام عليكم. في